كوثر وحده في حاله قالت لكم حشومه تبقاو تعايروا في البنت، داكشي اللي كتقول logique، راه كاين بزاف البنات في حاله. oui كاين بزاف ديال المسلسعات، tu as raison، كاين بزاف ديال الداسرات، كاين بزاف ديال البنات اللي خاصهم المتابعة النفسية وما كيتباطاوش وما كيبغوش يعترفوا بانهم هما غالطين وما كيبغوش يعترفوا بان فيهم مشكل وكيفهم تخراج العين، كاينين بزاف. وهادو في حاله راه كيحسوا براسهم مظلومين. بلاتي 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 نعطيكم القرار. بحال هاد البنت، راه هاد البنت غتكون كتبكي الدموع ديال الالم وديال التحقرات وديال راه تجرحات، وهو اللي دار وهو اللي دار وهو c'est à cause de lui. Ce genre de personne elle ne se remet jamais en question، تقول انا شنو الغلط ديالي aussi dans l'histoire، qu'est-ce que je peux faire pour arrêter هاد l'hémorragie ولا pour améliorer ma situation. هاد البنات كتلقايها هادو اللي كيدعيو وكيقولوا يا ربي علاش يا سيدي ربي، علاش يا ربي خليت لك الله. هادو كتلقايهم كتسمعيها كتدعي كيسحب لك vraiment c'est une nana اللي تعدي عليها وهي اول وحده كتعدى على راسها. ce genre de personnes قلت لك لا دارت ودارت، دابا انا خصني نخدم على راسي، انا راه متبعة مع un psy واحد la coach كنمشي عندها كل سيمانه، والو بغيت ندير غندير خصني ندير.